السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعاتي الأوفياء، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد على القناة. الفيديو ديال اليوم واحد الأخت خلات لي commentaire، قالت لي شنو هادي، راه ما بانتليش شنو هاد الخدمة هادي، واش خديه. المهم بهاد بحال هكا سولاتني، قالت لي راه ما بانتليش. انا اليوم ساليت هاد المنيدل وبغيت نشاركو معكم ونبين لكم المنيدل قداش، لحقاش فعلا هو كبير، ماشي داك الصغيورين اللي مولفين عليهم في المنيدلات ديال الطبلة. هادو راهم منيدلات ديال الطبلة، يعني 12 المنديل كبيبرين على هاد الشكل هذا. انا راه مازال ما حدقتوش، يعني ساليتو، ولكن هادشي هذا غادي نحدقو، وملي غادي تبريسا عاد غادي يولي غادي يبان بواحد الشكل عاوتاني انيق. المهم انا قبلوا عليا لحقاش ساليت جوج منيدلات وبغيت نشاركهم معكم، هادشي اللي كاين. المهم هما منيدلات كبارين كيف ما تتلاحظوا، منيدلات كبار وعندهم هاد الرشيمه هادي راها كبيرة بالنسبة للرشيمات المتداولة ديال المنيدلات ديال الطبلة، راهم تيكونوا 12 المنديل. كاين اللي تيدير 6 د المنيدلات، كاين اللي تيدير 12. هاد السيدة هادي دايرة 12 المنديل، والمنيدل الطبلة مازال ما خدمناش، ملي غادي نخدمو غادي نشاركو معكم ان شاء الله. وهادشي اللي كاين. المنيدل فاش تنطويوه على شكل مربع، المهم هو ما غاديش يبان لكم زوين على حسب انني انا راه مازال ما حدقتوش، والوقت عندي شوية عندي قليل، حيت عندي طلبيات واحدة اخرين، وهذا راني مازال ما حدقتوش، وبغيت انني نجاوب السيدة اللي خلات لي commentaire ونبين لها المنديل كيفاش تيجي. المهم انا طويته على 4، ملي غادي يكون محدق راه غادي يبان بطريقة زوينة. انا بحرا خدمت جوج، داكشي علاش راني مازال ما حدقتش، خصني حتى نكمل 12 نكملهم وعاد نحدقهم، ندير لهم وقيت ونحدقهم، لحقاش انا راه مازال ما خدمت لا منديل ديال الطبلة ديالهم لا والو، بحرا هاد الجويجات هادو باقي لي 12 راكم عارفين. ودعيو معايا يسر لي الله الامور ونكملها بسرعة ان شاء الله. تنتمنى يعجبكم الفيديو، واخا هو راه قصير، راه ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، يعني غير بغيت نشارك معكم وصافي. ما تنساوش les likes، الله يجازيكم بخير، لحقاش les vues تيطلعوا les likes ما تيكونوا ناقصين. ما غادي تخسروا والو الا تفرجتوا في الفيديو وخليتوا واحد ال like ولا dislike اللي عجبكم. المهم تنشكركم جزيل الشكر على المشاهدة ديالكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو مقبل وخدمه جديدة ان شاء الله. والمفاجاه انني غادي نخدم معكم الداره ديال بيت النعاس، هذه الداره ديال الصالون والداره ديال بيت النعاس ان شاء الله غادي نبدا معكم في التكيكيات ديال الناموسيه. ان شاء الله. خلي واحد ال commentaire زوين، ومرحبا بالناس اللي عاد دخلوا جداد، ومرحبا بالناس القدامين معايا. شكرا على المتابعة.